تبدل فيك من نهار دخلتي ل The Base jusqu'à l'exit؟ شنو اللي تشونجا؟ شنو اللي خديتي؟ تعلمت même في la procédure ديال FLIPA، دزت من دزتي من كلشي. دزت من كلشي FLIPA، donc وقعوا لي des blocages، وقعوا لي des cas اللي تعلمت منهم. Système FLIPA كله تقريبا، كاع les cas اللي يقدر الواحد يطيح فيهم FLIPA طحت فيهم انا. Comme quoi هذيك le projet اللي كتخدم عليه، c'est quelque chose que tu vas vendre، زعما ما تربيش عليه الكبده وما ديروش بحال زعما شي حاجة اللي ديالك انت كيف كتشوفها انت. حيت شحال من واحد كيكون عنده ال projet، par exemple كيجيب ال sales بزاف، وفاش كيوصل ال moment فاش خصو كتقول له ليستيه، كيبقى متردد، كيقول لا وانا عندي ال sales، لا ما ليستيش. Au même temps فاش كيزابي داك ال moment فاش اللي خاص ال projet يتباع وهو طالع، هو ما كيبغيش، كيربي ليه الكبده. Après صافي كيندم على هذا القرار. Alors ديما ال projet صافي، حيت ما تضمنوش انت، يقدر غدا يتسد لك les paiement gateway، يقدر produit تكون qualité، تقدر stock ما تلقاش، بزاف les obstacles كيكونوا. Alors ديما ال projet ما تربيش عليه كبده، بيع.